أمر باسمك إذ أخلو إلى نفسي كما يمر دمشقي بأندلسي. هنا أضاء لك الليمون ملح دمي، وها هنا وقعت ريح عن الفرس. أمر باسمك لا جيش يحاصرني، لا بلاد، كأني آخر الحرس أو شاعر يتمشى في قصيدتي. في دمشق تطير الحمامات خلف سياج الحرير اثنتين اثنتين. في دمشق أرى لغتي كلها على حبة القمح مكتوبة بإبرة أنثى ينقحها حجل الرافدين. في دمشق تطرز أسماء خيل العرب من الجاهلية حتى القيامة أو بعدها بخيوط الذهب. في دمشق تسير السماء على الطرقات القديمة حافية حافية، فما حاجة الشعراء إلى الوحي والوزن والقافية. في دمشق ينام الغريب على ظله واقفا مثل مئذنة في سرير الأبد لا يحن إلى أحد أو بلد. في دمشق يواصل فعل المضارع أشغاله الأموية. نمشي إلى غدنا واثقين من الشمس في أمسنا، نحن والأبدية سكان هذا البلد. في دمشق تدور الحوارات بين الكمنجة والعود حول سؤال الوجود وحول النهايات. من قتلت عاشقا مارقا فلها سدرة المنتهى. في دمشق ينام غزال إلى جانب امرأة في سرير الندى فتخلع فستانها وتغطي به برادا. في دمشق يرق الكلام فأسمع صوت دم في عروق الرخام. اختطفني من اسمي تقول السجينة لي أو تحجر معي. في دمشق أعد ضلوعي وأرجع قلبي إلى خببه لعل التي أدخلتني إلى ظلها قتلتني ولم أنتبه. في دمشق أدون في دفتر كل ما فيك من نرجس يشتهيك ولا صور حولك يحميك من ليل فتنتك الزائدة. في دمشق أرى كيف ينقص ليل دمشق رويدا رويدا وكيف تزيد إلهاتنا واحدة.